يا هلا والله حبايب قلبي، شلونكم؟ ان شاء الله يا رب تكونوا بخير. قبل ما نبلش بالفيديو سوي لي لايك، واذا ما مشترك بالقناه اشترك بالقناه وفعل الجرس، ويلا نبلش. نور الهلال أقبل تعال، فالشوق طال والقلب سما نحو السماء. رمضان كريم عليكم حبايب قلبي، صيام مقبول وافطار شهي ان شاء الله. مثل ما قرأتوا بالعنوان، سبحان الله رب العالمين، ارسل طيور بيضاء ما نعرف شنو الغايه من عندها. سبحان الله، سبحان رب العالمين، الطوف حول الكعبه. هسه راح نشوف هذا الفيديو وبعدها نعلق عن هذا الفيديو. سبحان رب العالمين، مثل ما شفتوا بالفيديو. يعني شوفوا الطيور ايش قد حلوه، واللون مالتها الابيض، وقاعد تمشي مجموعه كلش كبيره ودا يطوفون حول الكعبه. دا تشوفون الظروف في شهر رمضان. طبعا طلعت مره ثانيه هذه، لانه اعتقد طلعت بالمره الاولى وقت ما تسدوا مكه المكرمه، ممنوع احد يزور بسبب كورونا. فهذه المره الثانيه ظهرت اليوم، وسبحان الله الطيور ايش قد حلوه، وماكو فد جمال بيهن، ودا تطوف حول الكعبه. وفي هذه الظروف اللي ماتوا شهداء كلش هوايه، وبنفس الوقت كورونا، وبنفس الوقت الدنيا ما اعرف شنو صاير بيها. يوميا احداث جديده، يوميا شغلات جديده، يوميا يموتون الناس او يستشهدون الناس بالمئات او بالالاف. سبحان رب العالمين. وهذه انا اعتقد انه رساله من رب العالمين للناس، حتى يعرفون انه سبحان الله مكه المكرمه ما تخلى. يعني سبحان الله ناس قليلين دي يزورون لنا، ومثل ما تعرفون انتم خلوا يمكن 100 شخص هيك شيء يطوفون حول الكعبه، ما يصير اكثر من 100 شخص اعتقد حسب ما اعرف. يعني انا ما اعرف 100%. بدل الناس اجت هاي الطيور المجموعه الكبيره الحلوه البيضة، ايش قد حلوه، يعني ايش قد حلوه، شفتوها ايش قد حلوه. سبحان رب العالمين، نطوف حول الكعبه. ما اعرف شنو الرساله الحقيقيه اللي دزها رب العالمين. سبحان رب العالمين، لا اله الا الله. ان شاء الله يا ربي رب العالمين يرزقنا بزياره مكه المكرمه والكعبه، وان شاء الله كليتنا. وبالاخير احب اقول لكم رمضان كريم عليكم، وان شاء الله يا رب الله يرزقكم انه تروحون عمره او حج بيد الله بعد هي. وشكرا لكم حبايب قلبي على المتابعه، احبكم كلش هوايه. ديروا بالكم على نفسكم، ورمضان كريم عليكم. في امان الله.